السلام عليكم الاخوان، لاباس بخير ياك؟ كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير وبخير. donc جيتكم بهذا الفيديو عاوتاني من جديد باش نشوفوا الطريقة ولا الرحلة ديالي من اجل الصيد ديال الحجله البرية اللي كتميز بالمذاق ديالها الزوين واللذيذ. donc جيت لواحد البلاصة معروفه بهم، كيجيو كيشربوا من تما في الصيف فاش تيكون الحرارة طالعه. donc كنجيبو هذيك الخشبه، حنا كنقولوا ليها الخشبه، ولكن ما عرفتش علاش كيقولوا ليها الخشبة واخا هي حديده. donc كنجيو كنحفروا حفيره، واحد الحفرة تما على قد هذيك الخشبه، وكندقوا ليها الوتد والسلك مزيان، كنرزموها مزيان باش ما يجيش شي حيوان ولا شي كلب ولا شي ثعلب تصطم فيها وتطرطق فيها وديها لينا. donc داكشي علاش كنربطوها، كنشدوها مزيان. donc صافي، كنجيو كنديروها، كنفتحوها، نديرو ليها القارص ديالها اللي هو داك العود اللي كيكون في الوسط. كنفتحوها، كنديروها في الارض، كنبقاو نديرو عليها التراب بشوية بشويه، لربما نحضيو شوية بشوية يدينا، لربما تمشي تطرطق لينا في يدينا. وقاصحه الشباب، زعما اللي جربها راه vraiment قاصحة بزاف. donc هانتوما كتشوفوا الطريقة ساهله وبسيطه، وغادي تشوفوا معنا الرحلة ديالي في الصياد ديالها، وتشوفوا معايا في التالي ديال الفيديو واش قدرنا نصيدوها ولا ما صيدناهاش، واش صيدنا شي ثعلب ولا شي كلب ولا شي حاجه. donc هي هذه الطريقه، كنحطوا شوية بشوية التراب. التراب خصو يكون مصفي شويه، ما يكونش فيه الحجار، ما يكونش فيه، فهمتي، باش ما نتقلوش عليها وتطرطق لينا في يدينا. donc شوية بشوية بشويه. donc هانتوما كتشوفوا من بعد الشباب ما حطيناها في الارض، وكيفاش كتشوف درنا ليها التراب، داكشي جا يا سلام. ودقيناها في الارض، درنا شوية ديال الزرع باش ن attirer يو l'attention ديال الحجله. donc هنايا لغدا جيت بشويه، وانت كتشوفوا البركة المائية فين كيجيو يشربوا، فهمتني؟ غادي تبان في la vidéo، ها هي فين. donc جيت وشت من البعيد، بانت ليا بلي ان ما شدات والو، تخطرات في الخوا. donc كنشوف السبب علاش، واش شداتو فلتات، واش قطعت ليه يديها ورجليها ولا شنو السبب. donc هنا كان كيبان ليا في الاخر بلي ان جا شي طوير يمكن وصدم عليها وخفيف وهرب. donc ها هو غادي يبان لك الريش ديالها، شتي الريش ديال الطيور، ديال الطائر، جا باش يشرب حتى هو وستقطع في المصيده mais هرب. donc كنعاود، غادي نولي نعاود الطريقة كما شفتوا في la vidéo، كنعاود الطريقه. ولا غدا عاوتاني جيت عاودنا الطريقه، حطيناها في الارض. هانتوما غادي تشوفوا معنا الاخوان، لا غدا جيت نشوف النتيجه، الصدمة كانت كبيرة كيف تيقولوا. جيت لقيت شدات ليا، ها هو غادي يبان، ها هو غادي يبان، شدات ليا كلب وبقى فيا الصراحه، جاي يشرب مسكين واذا بي طاح بين يد الخشبه، بين يد المصيده، تعذب مسكين. ولكن الحمد لله راني فكيتو وما كانش شي ضرر على رجليه، donc مشى عادي الحمد لله. donc تا هو ما جبر فين يجي. donc هذا هو الفيديو الاخوان، وتهلاو في راسكم والصلاة على النبي والله يعاونكم.